ومرحبا بكم. اليوم باش نحكي لكم عن الرعشة اللي هي ان سيمبتوم يعانيوا منه 15% من الناس عبر انحاء العالم. كسوسوا عند الكبار ولا عند الصغار، الرعشة تمس سورتو عضلات اليدين، عضلات الراس ولي ميسكل دو بوستور، اي عضلات الاستقامة. اكثر حاجة تقلق المريض اللي عنده الرعشة هي جوستومون غزرة الناس ليه، بويسكو اغلبية العباد كي يشوفوا واحد عنده الرعشة يقولوا اللي هو يا يتعاطى مخدرات يا عنده مرض خطير في الأعصاب وإلا عنده إعاقة ذهنية. حتى نشوفوا التونسي إيش يعرف بالضبط على الأسباب متاع الرعشة. اي جو كروا اللي السبب الرئيسي هو السيستم نيرفو، يعني اللي يرجع للسيستم نيرفو. ليش تجي من الستريس، من القهوة، من الغدة. تجي من الموديفيكاسيون في لي جي ام، يعمل موديفيكاسيون في الجين نتاع طماطم سلطه بصل اللي تحب يجيو في البدن نتاع العبد ويبدلوا له الدم ويمرض، ويعمل المالادي نتاع الترومبلومون، المالادي نتاع الزهايمر، ينسى تروبل دو ميموار عند الناس الكبار في العمر. ما عندي حتى فكرة. على ستريس تاع زمور وقاعد من الكورة وكذا، وكمان من الدخان ومن القهوة. الرعشة نعرفها للكبار وما نعرفهاش للصغار. الرعشة تجي من الستريس، من الغش، العصب. الرعشة والله عندي شوية من القهوة ومن الدخان ومن الستريس ولا. من الناحية الفيزيولوجية الرعشة ناتجة على نقص في كمية الدوبامين اللي هي من إفرازات الخلايا الدماغية. الشيء هذا يخلي لي ميسكل كسوسوا من جهة واحدة من البدن ولا من زوج جهات يتلقاو معلومات سريعة ومتتالية ولكن غير مفهومة. هذاك علاش المسكل هذايا تصير له كالخضة اللي احنا نشوفوها سو فورم دو رعشة. باش نجمو نفرقوا من بينات انواع لي ترامبلمون لازمنا نشوفوهم وقتاش يحصلوا بلغة اوضح. il faut distinguer les tremblements de mouvement من les tremblements de posture من les tremblements de repos. اللي نقصدوا بيه tremblement au mouvement هو الرعشة اللي تحصل وقت اللي واحد باش يعمل un mouvement précis، par exemple باش يعين إبرة. الحالات هذية تكون في أغلب الأحيان مرضية ولازمنا نمشيو نشوفوا نيرولوج باش نتفقدوا ونشكوا في مرض نتاع لي نير بيريفيريك. في حالة لي tremblements en posture اللي هما حالة الرعشة وقت اللي واحد يبدأ en position figée، يعني يا إما عضلات اليدين وإلا عضلات الرأس قاعدة في بوستور فيكس، معناتها ما تتحركش، وقتها تظهر الرعشة. نفكروكم أنه لي ترامبلمون هذوما مش ديما يعنيو أنه المريض اللي يعاني منهم عنده حالة مرضية. علاش؟ بما أنه الإدمان على القهوة وإلا الإدمان على التدخين والكحول والمخدرات ينجموا يعطيو ce genre de tremblement. كيف زادا اللي يبدا يلفي ان ايتا دو ستريس والا تو سامبلومون ناقص نوم يولي نجم يعمل ان ترامبلمون اون بوزيسيون فيجي. زياده على لي فاكتور اللي كنا نذكروا فيهم اللي هما عوامل خارجيه، برشا دي ميديكامون ينجموا يكونوا سبب في ان ترامبلمون دو بوستور. اغلبيه الادويه هذوما هما لي زانتي ديبريسور، لي كورتيكويد، لي زانتي ابيليبتيك معناتها ادويات اللي ضد الصرع اي سورتو ادويات اللي ضد الفد. ومن غير ما ننساو زادا أن الرعشة أون بوستور تنجم تكون ناتجة عن خلل في إفرازات الغدد الدرقية وإلا في مشكلة في الأملاح المعدنية سورتو الصوديوم والكويفر والكالسيوم وإلا المغنيسيوم. زيادة على لي فاكتور اللي كنا نذكروا فيهم اللي هما عوامل خارجية، برشا دي ميديكامون ينجموا يكونوا سبب في ان ترومبلمون دو بوستور. أغلبية الأدوية هذوما هما لي زانتي ديبريسور، لي كورتيكويد، لي زانتي ابيليبتيك معناتها ادويات اللي ضد الصرع اي سورتو ادويات اللي ضد الفد. وتو باش نخليكم مع جيد اللي هو باش يحكي لكم على المالادي دو باركنسون اللي من العوارض نتاعها لو ترومبلمون او روبو. عسلامة ومرحبا بكم. ايكيب لا سانتي خارجة تسأل التوانسة شنو يعرفوا على لا مالادي دو باركنسون. حد شيء بصراحة، حد شيء والله. باركنسون ساعة ما فهمتهاش. أول مرة نسمع بيه ذي. أول مرة ما نعرفوش. سي كوا أنا غاب؟ ما نعرفش. ما عنديش حتى فكرة. عمري ما سمعت بها. C'est une maladie qui attaque le système nerveux en général. Et ça arrive plus ou moins pour les gens âgés, je dirais au-dessus de 50-60 ans. الباركنسون محمد علي كلايم اللي بيه. عام 1817 جيمس باركنسون وصف مرضى قديمة سماها باسمه. المرضى هذه معروفة تو ب لا مالادي دو باركنسون.
المرض هذايا يتسبب فيه نقص إنتاج الدوبامين في السيستم نيرفو سنترال ويجي ما بين 50 و 70 سنة. كما نشوفوا في الإلوستراسيون هذايا، هذا المخ في وسطه فما بقعة صغيرة اسمه لو ميزانسيفال، نجموا نشوفوها بالسكانير. في وسط لو ميزانسيفال فما اون سوبستانس نوار، مادة سوداء. علاش نعيطولها سوداء؟ على خاطر فرد لون هي والبستخالة. في وسط المادة السوداء فما 90% من الدوبامين نتاع لو سيستم نيرفو سنترال. كي تنقص الدوبامين العبد هذاك يولي يراش. معناتها العلامة الأولى تاع لا مالادي دو باركنسون هي الرعشة في وقت الراحة. شنو معناتها؟ المريض إذا قاعد مرتاح وتشوف يده تراش، خاصة صبعه الكبير، تقولش عليه يسبح. والخاصية متاع المرضى هذيا اللي الرعشة تتنحى وقت الحركة. العلامة الثانية هي لا ريجيديتي مسكولير، الأعضاء متاعو يوليو مكبوسين. العلامة الثالثة هي لا براديكينيزي، c'est-à-dire que les mouvements sont lents، اللي هو يبدأ يتحرك بصعوبة وبشوية بشوية. والعلامة الرابعة والأخيرة هما une atteinte intellectuelle. وبالطبيعة كل ما المرض يكبر كل ما علامات أخرى تظهر، كما فما صعوبات في المشي، ولا فقدان التوازن اللي يتسبب في الطياح، ولا زاد صعوبة في الأكل، وخاصة فما اضطرابات حالة النفسية والعصبية متاع المريض. نزيد على هذايا فما اضطرابات تاع الذاكرة وفما اضطرابات متاع التركيز، وفي 30% من الحالات فما تأزم. زيد عليهم دي ديلير، دي كونفوزيون، والمريض ما نجمش يعمل حاجات صعيبة كيما مثال بشرب ترباية صباطو. اللي كنت نحكي عليه توا تبع الجهاز العصبي الرئيسي لو سيستم نيرفو سنترال. توا باش نعطيكم دي زوتر كومبليكاسيون ينجم يصيروا دون لو سيستم نيرفو بيريفيريك. فما لا فيسي فا سو كونتراكتي وباش يكثر على المريض التبول. كي المريض زاد يبدا واقف تطيح له تونسيون. فما زاد ديزانفيكسيون بولمونير اللي باش تخلي المريض يكح ويخرج البلغم. واخر ما فما باش يطلعوا له ديزيسكار. مرض باركنسون ما فيش دواية علاجها كومبليتمون، على خاطر حتى لتوا ما نعرفوش علاش الخلايا الدماغية تموت وما نجموش نمشيو للأسبابها، أما نجمو نحسنوا العوارض نتاعها. نعطيو اون موليكول اسمها لا ليفودوبا، وكيما فسرت لكم قبيله كي الدوبامين تنقص العبد يولي يرعش. الليفودوبا هذا كي نعطيوها للمريض elle va fournir la dopamine وتنقص في الرعشة. لي كونساي اللي نجم نعطيهم للي مالاد دو باركنسون، ديجا يلزمهم ياخذوا دواء بانتظام، وخاصة ما يلزمهمش يقعدوا وحدهم. ليزولمون العزلة ماهيش باهية، ماذا بهم يتحركوا لو بلو سوفون بوسيبل. زادا بالنسبة لحوايجهم اون فيت لازم يحسوا باستقلالية. شو معناتها؟ يلبسوا دي فيتمون امبل، ما نجموش يلبسوا سورية بك البوطون نورمال هذاك، فسرت لكم قبيله اللي الحركات صعيبة ما نجموهاش، دونك يستعملوا مثال سورية افيك ان بوطون بوسوار. باهي بالنسبة للصبابط ما نجمش يربط رباية صباطو، يلبس موكاسان. ان كونكلوزيون مرض باركنسون مرض صعيب يقلق برشا المريض، هذاك علاش نطلبوا من العائلة نتاعو باش تقفوا معاه وقفة باهية. وتوا ما بقى لي كان نقول لكم ان شاء الله لاباس، ونتلقاو في حلقة جديدة.